يا اخي قلنا حجر صحي، وش خارجين نديرو؟ هيا وش خارجه ديري انت؟ يا هيا احكمي دارك، احكمي دارك الزحي، يا وش مخرجك؟ اخي عباد يا اخي، ارواح انت وش خارج ارواحنا ورهارب، وش خارج دير؟ وش خارج دير؟ احكم دارك يا خويا، حجر صحي، احكم دارك. حابين يجيبونا المرض بالسيف. روحوا تروحوا لدياركم، روحوا واجري اجري لنا عندنا الرتصة توليك. Voilà هكا ال quartier فارغ bien خلاص، ما عرفتش خارجين يديروا. ازغلك جماعة تصرف في الزطل. يا ولدي روح تروح يا ولدي، يا ولدي احكم دارك يا ولدي، امشي امشي يا ودي من هنا، امشي يا روح يا ودي، روح يا ودي يا امشي، مشينا امشي. يخرجوا برا يجيبوا المرض ويجيو يروحوا للديار. هاو déjà حالة مصابة، حسن نروح نشوفوه. هاو السيد كورونا، هاو طايح في الضرب، هاي les pompiers. شفتي كي نقولكم اقعدوا في دياركم، قلنا اقعدوا في دياركم. هاو السيد déjà مات، هاو هنا ربي يرحمه ولد quartier كان ناس ملاح. والله مازالت يا ودي روحي تروحي لدارك، زيد ومات، روح تروح، روح روح تروح، تهبلوني اليوم.